Donc, dans ce chapitre-là, on va communiquer ثلاثة ديال الحوايج. C'est que premièrement, d'être capable de définir les scénarios d'application du système CCTV. Deuxièmement, se familiariser avec la construction et l'installation du système CCTV. Et troisièmement, se familiariser avec l'application mobile. Donc, on a ثلاثة ديال les objectifs خاصنا نوصلوا في هذا le troisième PPT. Donc, pour la partie construction, on a juste les types de scénarios. On a le scénario qui est purement analogique et on a le scénario qui est hybride. Le scénario qui est purement analogique est comme هذا. هذا c'est un scénario اللي هو purement analogique et les scénarios اللي كيكون hybride كيكون بحال هكا خاطر كتكون اجوتي فيه دي كاميرا اي بي وكيمشيو كندوزو باغ ان سويتش عاد باش كنتكونيكطو مع الدي في اي ديالنا. ودون سو كا لو دي في ار كتولي كتسمي ما كتبقاش سميتو دي في ار مي كتولي سميتو اش في ار هايبريد فيديو ريكوردر. دونك كونسيرنو لا بارتي كابلاج هي اللي كنا دوينا عليها في الاول. الكابلاج خاصنا نردو ليه البال بيان سور على حساب لا ديستانس دو ترانسميسيون اللي باغا نوصلو بيان سور سا ديبون حتى على حساب لا تكنولوجي اللي خدام بها. دونك سولمون اون بتيت نوسيون اللي بغيت نكومونيكي معاكم سي كو كونسيرنون لا ديفيرونس ما بين لو كابل كواكسيال كتكون اون ديفيرونس في دو كوتي. الاولى سي لا ريزيستانس انترن ديالو سي اون ريزيستانس الكتريك اي لا ريزيستانس كونتر لي فاريابل يعني كونتر لي زارمونيك. كلما كان ان كابل اللي هو بيرفورمون كلما كانت بيان سور لا ريزيستانس ديالو كونتر لي زارمونيك كبيره كلما كانت لا ريزيستانس الكتريك انترن ديالو صغيره. وهادشي اللي كتعطينا لا ديفيرونس ما بين كاع لي كابل كواكسيال اللي كاينين. الوغ هاد لا ديفيرونس كتبان حتى au niveau ديال لا ديستانس دو ترانسميسيون بويسك كنقولوا مثلا بالنسبه للكاتي 5 او الاي تي بي هذا او ماكسيموم كتقدر توصل حتى ل 500 متر. علاش؟ لحقاش الا كنتي 500 متر ما غاديش تقدر تريكوبيري لو ستريم كوميلي. غتلقى بان بزاف ديال لي زارمونيك تزادوا عليه وبارفوا كيوصلك بارفوا ما كيوصلكش. دون سو كالا حاول ما امكن بان الكابل اللي تخدم به يكون كابل بويسون. داكوغ دونك بالنسبه لي سوليسيون ديال 720 بيكسل او ماكسيموم كنقدروا نوصلوا حتى ل 1200 متر. اي بيان سور خاص يكون في لا تيربو اتش دي 4.0. اي ملي كنبغي ندوي على لا سوليسيون من 2 ميغا 3 ميغا حتى 5 ميغا او ماكسيموم كنقدر نوصل حتى ل 800 متر. بالنسبه للكابل اللي كيكونوا دايزين سواء كتخدم انا الكاميرا سي في بي اس تي في اي اش دي في اي و اش دي كامل كيكونوا دي كابل كواكسيال. مي بالنسبه للاي بي بيان سور كنخدم ديك الساعه بلي جي 45 كنخدم ان كابل ايثرنت. كاين واحد الحاجه بالنسبه للاوديو كنخدم ديك الساعه بالبورت جاك. البورت جاك هو اللي كنقدر نكونيكتي افيك بالنسبه للاوديو. كاينه حاجه خاصنا نرد لها البال سي كو لو طون ريال اي لو طون نون ريال. دونك العين ديال ليتر هيومان فهي كتشوف او مينيموم 25 فريم بار سكوند سو كي في الا جبنا واحد لا فيديو وكنا مخدمينها ب 25 فريم بار سكوند او مينيموم دون سو كالا بديك الساعه حنا ما غاديش نقدروا نديستانغيو هذوك لي فريم اللي كيدوزو. وهادشي علاش مثلا ملي كتلقى مثلا هذيك لا لامب اللي مأطاري في الدار هي كتكون خدامه ب 50 هرتز ما كنقدرش نشوفها بان هي راه كتطفى وكتشعل. الوغ هي نورمالمون راه خدامه بان سينيال اللي هو سينيزويدال اللي كيبقى كيسويتشي من 220 فولت حتى لموان 220 فولت اسي بيك تو بيك. الوغ في لو طون ريال شنو قلنا فوالا بان الا كان عندي ان فيديو ولا ان ستريم 25 حتى 30 فريم بار سكوند دون سو كالا كيتسمى طون ريال ما كنقدرش نديستانغي هذوك لي فريم اللي كيدوزو وكيكون عندي ستريم فلويد. الوغ كو ملي كتكون اقل من 25 فريم بار سكوند دون سو كالا كنقدر نديستانغي كلما هبط الفريم ريت كلما كنقدر نديستانغي هذوك لي زيماج اللي كيكونوا دايزين وهذوك لي فريم اللي كيكونوا دايزين. اي سورتو ملي كيكون مثلا دايز شي اوبجي دايز بان فيتاس كبيره قدام الكاميرا. الوغ هنا فين خاصنا نختاروا ديك الساعه الا كانت عندي اون كاميرا انستالي ان اكستيريور حاول ما امكن بانكم تخليوها 25 اي الا كانت الكاميرا انستالي على الانتيريور ديك الساعه عندكم لا بوسيبيليتي بانكم تهبطوا الفريم ديالها حتى 18 15 فريم بار سكوند سون اوكان بروبليم. بالنسبه للاوديو كواكسيال اسمحوا لي بالنسبه للو بي او سي فلو بي او سي عندنا جوج ديال لي تيب عندنا لو ا تي اي لو ا اف. الوغ بالنسبه للا تي فهو 100 متر اي لو ا اف 200 متر. هنا غادي تقول لي كيفاش نعرف انا واش الكاميرا عندي واش كتخدم ا تي ولا ا اف. هنا كتقدر تاكتيفيها من الاش في ار ديالك مي ميم اوسي حتى في الاش في ار فهو كيمونسيوني اللي كيقول لك فوالا كومبيان دو كاميرا ا تي خدام بها نتايا اي كومبيان دو كاميرا ا اف خدامه بها. هذا كندوي انا او نيفو ديال الدي في ار.
في لو ستاتيو ديال اش في في الستاتيو بي او كتلقاها مكتوبه. انا جو فو مونطري باغ لا سويت ملي غادي نكونوا كندويو على بارتي كونفيغوراسيون. اوكي الوغ لو بي او سي كيما قلنا alimentation par câble coaxial au maximum كنقدر نوصل حتى ل 200 متر يعني pas plus. Et ça va nous aider bien sûr de minimiser le câblage. Je ne vais pas réserver même aussi une boîte d'alimentation puisque les câbles d'alimentation ديالها etc. كلشي كيكون دايز par câble coaxial. Et هذا c'est très utile في دي سيناريو اللي كيكون كلشي قريب ليك. Mais bien sûr ملي كيكون مثلا لا ديستونس كاينه كبيره دون سو كالا بيان سور خاصكم تفكروا بانكم سوا تخدموا بالفيبر ou bien تخدموا بالانالوجيك بوحدو بلا ما يكون عندكم بي او سي. كاين عندنا ميم اوسي لو اوديو كواكسيال. لو اوديو كواكسيال سي تري اوتيل. علاش؟ كنقص لكم لا بارتي دو كابلاج ديال لي ميكرو اي بليس ميم اوسي حتى الادابتاتور ديال الميكرو. كتكون كاميرا ديجا بيلد ان مايك يعني ميكرو انتيغري دون ليكيل باغ لا سويت كتقدر تصيفط نتايا لا فيديو اي الاوديو باغ لو كابل كواكسيال. اي بالنسبه لا كوليكسيون ديال الاوديو فهي او ماكسيموم كتوصل حتى 8 متر. اي لا ترانسميسيون ديال الاوديو او ماكسيموم كتوصل حتى 300 متر. يعني واخا يكون عندك مثلا هذيك لا سوليسيون اللي تقدر توصل مثلا حتى 800 متر il faut respecter le fait بان الاوديو ما يقدرش يديباسي 300 متر. سي كلير. حاجه اخرى بالنسبه لي دي في ار ولا لي كاميرا باش انهم يقدروا يخدموا لك بالاوديو كواكسيال. برومييرمون خاصك ضروري الكاميرا تكون فيها بيلد ان مايك، هذه الاولى. ثاني حاجه خاصك الدي في ار يكون اوديو كواكسيال، وخاص تلقى في ليتيكيت ما خاص تكون مكتوبه في الداتا شيت، لا ما كافياش، خاص تكون في ليتيكيت اللي كاينه في الكارطون في لومبالاج ديال لاباراي. في ليتيكيت كتكون حدا ميد ان تشاينا بحال هكا اونتر بارونتيز اس. سينو الا ما كانش هادي سولمون كانال وحده اللي غادي تقدر تقرا بها الاوديو، والاخر ما غاديش يخدم لك الاوديو فيهم. سي كلير. راه بالنسبه للكابلاج ديال الانترنت فهو بيان سور خاص ضروري البي ان سي، ما كتقدرش تكونيكتي ديريكتومون من الكاميرا الدي في ار، خاص ضروري دوز باغ لو بي ان سي. كاينين دي كيسيون بياج في ليكزامان دون اللي كان غادي تلقى مثلا هو كيدوي على الكاميرا انالوجيك ولا كاميرا اي بي، وكيقول لك فوالا نخدموا، يقول لك فوالا انستالينا واحد الكاميرا انالوجيك افيك ان كابل كواكسيال. يعني دي كيسيون كيكون بحال هكا بياج، حاولوا تردوا لهم البال. ابار سا الا ما كانش عندكم ان في ار اوديو كواكسيال راه كيكون عندكم هنا دي زونطري اوديو ان كتكونيكتيهم افيك بورت جاك. Alors هنا c'est une topologie اللي un peu compliquée en comparaison مع ديك لا توبولوجي اللي شفنا من قبل. اوكي عندنا بالنسبه لي سوليسيون انالوجيك، نقول حنا عندنا اون سوليسيون اللي هي هيبريد، دونك لي كاميرا انالوجيك كونيكتي ديريكتومون افيك لو دي في ار ديالنا، اي عندنا دي كاميرا اي بي كونيكتي باغ ان سويتش افيك لو دي في ار، او بيان نقدروا نكونيكتيو لي كاميرا اي بي ديريكتومون افيك ان في ار. لي كاميرا اي بي الحاجه اللي كتكون زايده فيهم كما قلنا كيكون ان ميكرو لوجيسيال انستالي لداخل في الكاميرات، عندك دي زونطري الارم ودي سورتي الارم زايدين فيهم. دونك هذا كيقدر يزيدك ميم اوسي تقدر تكومبيني ما بين الارم دانتروزيون اي لا فيديو سيرفيونس. باغ لا سويت كتمشي انت من دي في ار ديال باغ نيتورك ريكوبير باغ سويتش فيديراتور، باغ لا سويت بوغ لاليمونطاسيون ديال الفيديو وول، يعني باش انك تافيشي لي كاميرا اللي كاين عندك انت في دي في ار سور الفيديو وول، خاصك ضروري دوز باغ ان ديكودور. لو ترافاي ديال هذاك لو ديكودور هو انه كيديكودي داك ستريم اللي واصل باغ ايثرنت، كيديكودي وكيافيشي لك في لي زيكرون. كتقدر الا كنتي غادي تخدم بديكودور بوحدو كتقدر او ماكسيموم توصل حتى 16 يعني 4 x 4 ال سي دي. مي الا كنتي باغي توصل اكثر كديك الساعه كتاجوتي كونترولور اللي كيعطيك لا بوسيبيتي باش توصل حتى 5 x 5 في الميغ ديماج ديالك. اي بيان سور كيكون عندكم ان بي سي ورك ستيشن ولا ان سيرفور مانستالي فيه نتايا السيستم في ام اس ديالك، et كتكوموندي لو سوليسيون كامله à partir de votre logiciel. اوكي دونك هذه هي لا توبولوجي اللي كتكون في بزاف ديال لي بروجي، او بيان في لا بليبار ديال البروجي ما كتكونش كاع لا بارتي دي في ار اي تو، كيكون ديريكتومون من لي كاميرا انالوجيك سمح لي من لي كاميرا اي بي الان في ار الديكودور ايتترا. Alors بالنسبه للبارتي كابلاج دي زيكزيجونس لي لا كاميرا اي بي فهما ريسبكت لي ستاندارد 802 3AF et 802 3AT. ماشي لو AF ولا AT اللي كنا كندويو عليهم على ديال البي او سي،
مي سون دي ستاندار هادو سون دي ستاندار ريسبكتي. وسيرتو مثلا ملي كتبغي تخدم دي كاميرا هيك فيزيون وكتبغي دوز زوم باغ ان سويتش، حاول ما امكن هذاك لو سويتش تا هو يكون كيريسبكتي هاد لي ستاندار اللي كاينين، سينو غادي تقدروا تطيحوا في ان بروبليم، سي كو الكاميرات كيطلعوا لك في الان في ار وكتشوفوا في الان في ار، ولكن ما كيقدروش يطلعوا لك في الفي ام اس، ما كيقدروش يطلعوا لكم في الفي ام اس، لقاش الفي ام اس اللي بلوتو ستريكت اكثر من دي في ار في لاكسي ديالو. La consommation au maximum, la plupart des caméras analogiques, je parle des caméras de distribution, enfin, ils ne dépassent même pas 8 watts, il y a 8 watts, et le débit binaire d'enregistrement de la plupart des caméras, ça ne dépasse même pas 6 mégabits par seconde. Des exigences liées à la caméra. Exigences liées les câbles de catégorie 5 qui ont 250 mètres, transmission PoE, et les câbles 6 qui ont 300 mètres, transmission PoE. Mais on recommande toujours de ne pas dépasser 250 mètres. D'accord? Alors, l'exigence relative liée à l'NVR, l'NVR de série I et de série K qui sont la plupart des NVR PoE. Et qui a même aussi la possibilité de plug and play. Mais bien sûr, il faut qu'on fasse le firmware. Les NVR, qui ont deux scénarios, soit un NVR sans PoE, ou bien un NVR avec PoE. Il est un NVR sans PoE, ou quand tu vas alimenter les caméras par PoE, dans ce cas-là, il y a par un switch PoE, ou bien un commutateur PoE. Il a taillé le switch en panne, dans ce cas-là, les caméras كاملهم غادي يطفاو. هذا l'inconvénient الاول. L'inconvénient الثاني c'est que بالنسبه للسويتش خاصك ضروري كل 100 متر دير ان ريبيتيتور ولا دير ان سويتش صغير ديال اون كاميرا. الا كانت عندك الكاميرا فايتها اكثر من 100 متر. دونك هذا كونسيرنو الا كنتو خدامين نتوما بان في ار سون بي او، مي كتكون في لانستالاسيون كتكون سهله. مي الا كنتو غادي تخدموا ان في ار افيك بي او، دون سو كالا ديك الساعه كتقدر تاكتيفي لو مود ديكستونسيون. لو مود ديكستونسيون سي ان مود اللي كتاكتيفي توصل من الان في ار وكيعطيك لا بوسيبيليتي بانك توصل حتى 250 متر avec 10 mégabits par seconde de transmission, d'accord? Donc هذا des avantages اللي كتقدر ديرهم. وباش انك تاكتيفي لو مود بي او كتلقى هنايا، زعما لو مود ديكستونسيون كتلقى هنايا. الا كنتو مثلا عندك كاميرا لي لا ديستونس ديالها اكثر من 100 متر، اكثر من 150 متر، كنمشي هنا مثلا هاد الكاميرا دي 1 كتكوشي لونغ ديستانس باش انك تعطيك لا بوسيبيليتي ديال المود اكستند ولا الاكستند مود، داكوغ؟ دونك ملي كتكون عندكم كونيكسيون بي او دون سو كان ما كتحتاجوش بيان سور تخدموا بان كابل داليمونطاسيون، لحقاش لاليمونطاسيون كامله كدوز باغ الكابل ايثرنت. مي الا ما كانش عندكم بي او دون سو كان سوا ديروا افيك ان سويتش او او بيان ديروا ان اليمونطاسيون. يعني دي في الان في ار عندكم نتوما ماشي بي او، دون سو كان غادي ديروا ان ادابتاتور 2 فولت. كاينه حاجه هذيك تقدروا ديروها، او بيان كاينين دي كليون اللي كيطلب بان الان في ار يكون بي او يدير حتى اون غودوندونس على لاليمونطاسيون. دون سو كان انت ديك الساعه كتاليمونتي الان في ار مع الكاميرا بي او، اي ميم اوسي كتاجوتي داك 2 فولت، وكا او طاح فيهم واحد اون بان فالكاميرا توجور كتبقى خدامه. اوكي كاينين ثلاثه ديال لي بروبليم اللي كتلقاهم ملي كتاجوتي الكاميرا اي بي لان في ار. البروبليم اللي الاول كيقول لك فوالا the network is unreachable، يعني لو ريزو est inaccessible. دون سو كالا خاص تعرف بانك راه الكاميرا اجوتيتيها بين ادريس اي بي ماشي هي هذيك، او بيان لادريس اي بي ديال الكاميرا ما كايناش في الميم بلان مع الان في ار ديالكم. ثانيه كيقول لك the IP camera doesn't exist، بحال هكا سي بان الكاميرا اي بي نيكزيست با. دون سو كالا كاين بروبليم داليمونطاسيون، الكاميرا ماشي علاش كومبليتمون. ou bien كيقول لك voilà the username and the password are incorrect، ou bien كيقول لك le nom d'utilisateur et le mot de passe est incorrect. هذا كيعني بانك ملي كنتي كتاجوتي الكاميرا ديالك في الان في ار غلطتي سواء في المود باس ديالها ولا غلطتي في سميه ادمين، ما كتبتيش ادمين كومين. بالنسبه للانستالاسيون ديال لي ديسك دور فهو كيتانستال باغ دو كابل، كيكون كابل ديال الساتا. كابل ديال الساتا فهو كيدير لا ترانسميسيون ديال لي زانفورماسيون دو فاسون سيري، et même aussi كيكون ان كابل داليمونطاسيون. هاد لي كابل داليمونطاسيون فهو كياليمونتي داك لو سيرفو موتور اللي كينوصل من لي ديسك دور، لقاش في لي ديسك دور فهو كتكون ان ديسكيت وكيبقى واحد لو موتور كيبقى كيحفر في هذاك لا ديسكيت باش انه يونغيستري لي بيت.
دون سو كالا فانت كتحتاج 3 ديال لي كابل بوغ لاليمونطاسيون ديال هذاك الموتور اللي كاين داخل. اوسي كونسيرون لا بارتي دانستالاسيون ديال لي كارت اس دي، فما كتقدر تانستاليهم نص من الكاميرا ديالك غير هو رد البال اون فوا تحيد هاد لا بلاك ديال الاس دي وتانسيغي الكاميرا ديالك، حاول ما امكن بانك تسيغيها مزيان ما تخليهاش محلوله. الوغ ملي كتاخذ اون كاميرا افيك يعني لومبراج ديالها تو كتلقى سيبو، كتلقى السي دي، كتلقى الكاباري دو بيرساج، اي كتلقى ميم اوسي لي كابيشون امبيرميابل. هادي لي فريمون تري امبورطون لحقاش خاص ضروري انك تليه، سينو فانت كتغيسكي بان الكاميرا ان وقت ان تايم تقدر طيح اون بان. اي ميم اوسي سا امبيش با بانكم حتى لي زوتر كابل كو فو يوتيليزي با بوغ داسيوري لهم واحد لا بروتيكسيون كونتر لي بروبليم دو يعني ديتونشيتي. كاين عندنا ميم اوسي دي مونتاج، هذا هو المونتاج اون كاتر اللي كنت قلت لكم كي با بروتيجي لا كاميرا ديالكم. هذا كيكون دون دي سيناريو دون ليكيل يكون اكسيسيبل اي واحد يقدر يقيسو بيدو، ميم اوسي كي اسيوري واحد لا بروتيكسيون ميكانيك على الكاميرا. اوسي هنا كيكونوا ميم اوسي دوطخ تيب دو سيبور، سا ديبو على حساب الكاميرا اللي خدامين بها. دونك هذا سيتي تو كونسيرنون لو بروميير بارتي ديال troisième chapitre dans lequel دوينا فيها على le POE, le POC, et le problème d'étanchéité, etc. Donc, de là, le câblage et tout. Jusqu'à présent, est-ce que vous avez des questions? إلا كان عندكم شي كيسيون تقدروا تكتبوها هنايا في لاباط ديال الشات، وبيان انا غادي نعطيكم لا ماء باش انكم تحلوا المايك ديالكم. اوكي، est-ce que vous avez des questions? sinon تقدروا تكتبوا لي غير اوكي ولا نون في لاباط ديال الشات et je passe. اوكي، بغيت غير نسول هاد لابارتي حيت ملي عطيتي لابوز ديال 15 مينوت مشيت صليت ودو ولقيتكم ديجا بادين. واش هاد لافورماسيون كتعاود كل مره باش نشوف نراكب، باش الا جيت نقول لك ما حضرش لابارتي الاولى راه باش تجي تعاود راه بزاف. الا كانت شي نوتر فورماسيون نقدر انسيستي ليها من بعدا في رمضان ما غاديش تكون هاد الفورماسيون، يعني غادي نوقفوا تقريبا واحد شهر بحال هكا، ما غاديش يكونوا دي فورماسيون سيرتيفيي. داكشي علاش حاول ما امكن دو بروفيتي من هذه اولا. ثانيا راه لونغوجيسترومون راه ديجا كان اونغوجيستري انا في لا سيسيون، دونك جو في بارطاجي معكم حتى لونغوجيسترومون ديال لا سيسيون. صافي مزيان، صافي الا كان اونغوجيسترومون سي بون مزيان. حاول ما امكن بانك الا ما كنتيش تقيدتي في لو لين انسكريبسيون تحاول تسجل فيه، لا ديجا باش نصيفط لك. لا نو ديجا تقيت قويله الصباح. Donc, est-ce qu'il y a d'autres questions? La question par rapport aux caméras autonomes. Là, normalement, les caméras dire une seule caméra. Une caméra quoi? Autonome, stand-alone. C'est une caméra de l'enregistrement sans DVR, sans LVR. يعني عندي غير une seule caméra. واش في la partie stockage واش لي كارت اس دي واش كيقدروا يدوا une distance كبيره ولا خاصك تكونفيغيرا شي فاسون غير تصور غير في الموفمون بوغ دابا انت ديك الساعه انت كدير عادي كدير فوالا كتقول بانك بغيتي دير ستوكاج باغ ايفينمون ولا بغيتي دير ستوكاج كونتيني. اصلا بالنسبه لي كارت اللي كتقدر تانسيغي في الكاميرا وليتي كتقدر توصل حتى ل 514 جيجا اوكتي. دونك راه تقدر تسيبورتي لك واحد 4 سيمانات بحال هكا كدير ستوكاج كونتيني، مي بيان سور خاصك ترد بال لا كومبريسيون. وي داكور كيما خدام ان في ار عادي بحال هكا كدير ميم شوز بالنسبه الى كنتي خدام في ستوكاج سور كارت اس دي. السلام عليكم. الله يخليك، باغي نبوز واحد الكيسيون. الله يخليك. مرحبا. نقدر ندير في الان في ار ولا دي في ار دو ديسك ديور، سيدير واحد يكون لونجسترومون واحد يكون الباك اب ديالو. جوج ديال لي ديسك ديور واحد باك اب نورمالمون هادي لا. انا غادي نشرح لك واحد الحاجه تقدر ديرها، سي كو كاينين دي في ار ولا اسمح لي كاينين دي ان في ار اللي كيكون فيهم لو ريد 5 تقدر تاكتيفي في هذا جونغ دو ان في ار، مي خاصك او مينيموم يكونوا عندك 4 ديال لي ديسك ديور بلس كل ديسك ديور تكون فيه او مينيموم 4 طيران، وهذا كيعطيك لا بوسيبيتي بان الا طاح شي ديسك ديور منهم اون بان كتلقى توجور لو ستوكاج راه مازال خدام وكتقدر تبدلو او شو. اما لو في بانك دير ستوكاج عادي ولا اخر باك اب وصل من الان في ار هذه لا ما كايناش.
تقدر دير واحد الحاجه دير ستوكاج جروبي ودير كاع لي كومون دير كاع لي ديسك ديال كاع لي كاميرا يستوكيو في ديسك ديال واحد، وهذاك من يطيح اون بان ديك الساعه انت تمشي تعاود لا كونفيغوراسيون ديال الديسك ديور الثاني باش يخدم، ولكن ما غاديش تقدر تريكوبيري لو ستوكاج اللي عندك. هادشي علاش سي بوكو بيان باش تخدم بالريل. او بيان عندك لا بوسيبيتي باش انك تاجوتي الناس، عندك لا بوسيبيتي تاجوتي الناس في يعني ان بي دو ستوكاج حدا الان في ار كونيكتي مع الان في ار ديالك. شكرا، الله يجزيك بخير، بارك الله فيك. وبالنسبه هذوك لي كاميرا اللي فيهم لا كارت اس دي ودايروا مع الام في ار، نقدروا يكون عندنا لونجسترومون في لا كارت اس دي وفي ام في ار. سو بروبليم. كاينه واحد الحاجه اخرى سيكو كتقدر تاكتيفي واحد لوبسيون كتسمى ا ان ار، دون ليكيل الا كان توقع شي بروبليم في الكونيكسيون ما بين الكاميرا وما بين الان في ار، اون فوا الان في ار كيرجع يعاود يتكونيكتا مع الكاميرا كيمشي كيريكوبير كاع داك ستوكاج لي ناقصو من لا كارت اس دي. مزيان سامع. اوكي ممكن تعاود هاد سميتو اللي قلتي الاخرى ديال كونسيرنو الى طاح الديسك دو رومبان وبغيت ريكوبيري دوك لي دوني ديال الى زعما طفاليه هذه كتكون اون اوردونونس. هذيك كيكون مثلا عندك ما بين الان في ار وما بين الكاميرا، كتكون الكاميرا برومييرمون خاصك دير فيها الكارت اس دي كارت اس دي هذه دي بار. دوزيامون خاصك تاكتيفي الا ان ار، كتاكتيفيه في شنو هو اللي اكتيفي شنو هو اللي اكتيفي انا راه غادي نوريها لكم من بعد، غنوريكم هاد لوبسيون كيفاش تقدر دير لها. شكرا. لا بوسيبيتي دو ريكوبيري لو ستوكاج او كا تقطعات لا كونيكسيون ما بين مثلا ديك الكاميرا وداك الان في ار. هذاك لو طون اللي تقطعت وي هذاك لو طون اللي تقطعت فيه لا كونيكسيون ما بين لا كاميرا الى دي في ار كيريكوبيري هاد دي في ار ابري وي كيريكوبيري. هذا كاين غير في الاي بي، ما كايناش الانالوجي. وي عرفت ما كايناش انالوجي حيت سي نورمال الانالوجيك ما فيهش سيستم دو ستوكاج انتر. اكزاكتومون. واحد لا كيستيون عفاك سي vous permettez. مرحبا. Donc concernant le power over Ethernet, il existe des DVR les NVR. كاينين وي كاينين دي ان في ار بي او في النيمين رول كتلقى مثلا مكتوبه عندك نقولوا حنايا دي اس تيغي 77 16 ان اي تيغي كا 2 اونتي سلاش سي بي. هذا كيعني بانك عندك واحد ان في ار ديال 16 بور وهذوك لي 16 بور كامل بي او. لا ديستونس ماكسيموم اللي تقدر توصل حتى ل 250 متر، ولكن خاص تاكتيفي لو مود ديكستونسيون. سي لو ماكسيموم. الماكسيموم وي 250 متر. Donc l'IP, sinon il faut passer via des switches. Chaque 100 mètres. Exactement. Merci, c'est clair. Ok, c'est clair pour tout le monde, mais il y a des questions à donc d'abord on est la partie configuration. Ok, s'il vous plaît, بالنسبة للأعداد إذا كنتي ديجا خليتي لي زانفورماسيون ديالكم في لو ليان دانسكريبسيون، راه بار لا سويت راه غادي نصيفط انايا لو ليان ايتو غادي نصيفطو بار ايميل. دونك حاول ما امكن تخلي لي زانفورماسيون ديالك في هذا لو ليان اللي كنبارطاجي معاك في لو شات. داكور، دونك غادي ندوزو لا بارتي كونفيغوراسيون، غادي نحاول نسد لي مايك ديالكم. اوكي، دونك في لا كونفيغوراسيون ملي كتشعل اول مره الان في ار ديالك فبيان سور كيتلونسا مع لاسيستون. لاسيستون فاش كيعاونك برومييرمون في لاكتيفاسيون ديال لاباراي، في الريغلاج ديال الساعه، لا لونغ اوسي، الريغلاج ديال الريزو، الكاميرا، لونغوجيسترومون، ميزاجور ايتترا ايتترا. ميم سي كيقول لك حتى لا ميثود دو رينيسياليزاسيون دو مود باس. دونك انت ملي كتاخذ اون ايكيبمون اللي مازال جديد كتقدر سواء اكتيفيه باغ اس ا دي بي، ملي كتكونيكتي مع اس ا دي بي كيعطيك هاد لو ستاتيو بحال هكا اناكتيف، ou bien activer ma page web par l'adresse IP défaut, ou bien activer par l'IVMS
ou bien t'activer par la page par l'interface graphique. Donc ملي كتاكتيفي من l'interface graphique فكتاكتيفي premièrement كتعطي مود باس كتعاود هذاك المود باس خاصو ريسبكتي لي نورم اللي كنقول لكم يكون فيه ما بين 16 حتى 18 كاركتير وهذوك لي كاركتير خاصو يكون فيهم لي لتر اون ماجيسكول اي اون مينيسكول يكونوا حتى لي شيفر باش انه اكسبتي لك مود باس. Par la suite كتقدر دير une méthode de réinitialisation de mot de passe. Donc كاينين ثلاثه ديال لي ميثود اللي تقدروا ديرهم نتوما بوحدكم بلا ما تحتاجوا بانكم تخرجوا لو فيشي اكس ام ال سواء لا ريزيرفاسيون ديال ليميل ou bien le fichier guide ou bien les questions de sécurité. et كاينه حاجه اخرى خاصكم ديروها هو المود باس ديال القناه. المود باس ديال القناه هو المود باس اللي الى مثلا بغيتي تخدم بالبلاغ اند بلاي وكانت الكاميرا واخده لو ميم مود باس ديال القناه لي ديال ان في ار ديال ديك الساعه فقط كونيكتيها كطلع لك اوتوماتيكمون. اوكي دابا انت ملي كتسيليكسيوني اون دي ميثود دو رينيسياليزون مود باس ملي كتقول فوالا جو في ريزيرفي ليميل فهو كيعطيك واحد التيت فينيتر باش تريزيرفي الايميل ديالك وهنا كتقدر يعاونك باغ لا سويت باش انك ترينيسياليزي المود باس باغ ايميل اي هي كونيكت. هذه الميثود الاولى. الميثود الثانيه هو الفيشي جيد. دونك كتاكسبورتي ان فيشي جيد في ان كلي اس بي تري ريكوموندي بان ديك الكلي اس بي تكون اف ا تي 32 باش تقدر تاكسبورتي فيها هاد باش انك تقدر تكونيكتا مع الدي في ار ديالك ولا الان في ار ديالك ويقدر يقراها. اوكي دونك هاد الفيشي جيد اين فوا كتنسى مثلا مود باس كتمشي كتقول فوالا جي اوبليي المود باس ديالي. لا ميثود دو رينيسياليزون مود باس هي باغ فيشي جيد. هذا في الان في ار ولا في دي في ار ديالك كتسيليكسيوني بحال هكا وكيقول لك فوالا فين هو الفيشي جيد ديالك انت كتانسيري لا في اليو اس بي وكتكونش كتابورتي داك الفيشي جيد وكيعطيك ديك الساعه الان في ار ولا دي في ار لا مان دو رينيسياليزي المود باس. et كاين aussi حتى لي كيسيون دو سيكوريتي. كيسيون ديال لي سيكوريتي هما ثلاثه ديال لي كيسيون كتجاوب عليهم. باغ لا سويت الى نسيتي المود باس كتقدر تعاود تغينيسي المود باس باغ هاد لي كيسيون دو سيكوريتي. ملي كتنسى المود باس راه كتكون مثلا في هاد لاباج دايره بحال هكا كتلقى فورغيت باسورد ولا مود باس اوبليي كتكليكي كيقول لك فوالا سي كوا لا ميثود دو رينيسياليزون مود باس كو فوز افي ديجا كونفيغوري. سينون الا ما كنتي كونفيغوري حتى شي حاجه من هاد لي ميثود ولا حتى شي وحده من هاد لي ميثود كتبقى لك سولمون لو فيشي اكس ام ال. الوغ دابا في لا كونفيغوراسيون اللي حاجه اللي خاصكم تردوا لها بال سيرتو ملي كتكونوا دوزوا لي تيست هو انكم تردوا البال لو شومان لاخاطش في لو تيست ما غاديش يكون مانيبيولاسيون مي غادي يكونوا دي كيسيون على لو شومان دون تيل كونفيغوراسيون. باغ اكزومبل كومون جو بو كونفيغوري لافيشاج لو ريغلاج d'affichage. Le chemin il est le suivant menu gestion des caméras affichage et par la suite كتمشي كدير كتسيليكسيوني بيان سور الكاميرا ديالك خاص ضروري سيليكسيوني اين كاميرا وشوف الا بغيتي تبدل ليها لو نون ديالها ولا دير نابورت كيل تيب دو كونفيغوراسيون او اس دي ديالها. هذا بالنسبه لافيشاج. بالنسبه للريغلاج ديال الريزو لو chemin il est le suivant menu gestion du système réseau TCP IP. موني هي كليك دروات كطلع لك هاد لابارتي اللي كاينه الفوق بحال هكا بالكحل الموني بالكحل طالع الفوق كتسيليكسيوني جيستيون دي سيستيم هي هاد ليكون اي باغ لا سويت كدير ريزو تي سي بي اي بي. هنا كتقدر ديك الساعه تاكتيفي بيان ديزاكتيفي ديال سي بي وبيان تعطي ادريس سي بي فيكس. حاجه وحده خاصكم تردوا البال سي كو بالنسبه للدي ان اس باش ما تلقاو حتى شي مشكل او نيفو ديال لي هي كونيكت حاولوا ديروا دي ان اس ديال 8.8.8.8 اي في الالترنيت ديروا 8.8.4.4 داكوغ. بالنسبه للريغلاج ديال الساعه كنمشي المنيو جيستيون دي سيستيم جينيرال. الا بدلتي اللغه الا بدلتي لا لونغ ديك الساعه راه الان في ار ولا الدي في ار ديالك غادي يطرو ديمارا مي سينو بالنسبه لي زوتر ريغلاج ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبه لاكتيفاسيون ديال لابار ديال الكاميرا كنمشي الكاميرا جيستيون دي كاميرا كتكليك كاميرا اي بي et كتكليكي على اكتيفيت. الا كانت الكاميرا ماشي الا كانت الكاميرا ديزاكتيفي كتكليكي على اكتيفيت وكتعطيك هاد الفينيتر بحال هكا كتقول لك فوالا واش باغي تعطيها مود باس ديال لادمين ديال الان في ار او بيان بغيتي تخيل لها مود باس ديالها او بيان الا كانت الكاميرا ديجا اكتيف كتسيليكسيوني كاميرا اي كتمشي كتدخل لادريس اي بي ديالها البروتوكول هيك فيزيون. الا كانت عندكم اون اوتر كاميرا ديال تروزيام بارتي ديك الساعه البروتوكول كدير اون بيف بور مانجمنت ديما خليوه 8000 بروتوكول ترانسميسيون ديما خليه اوتو كدير هنايا ادمين وكتدخل المود باس ديالك كتكليكي على اوكي ديك الساعه الكاميرا كتاجوتا مي حاول ما تغلطش في لادريس اي بي وما تغلطش في المود باس ديال الكاميرا سينو ما غاديش تقدر تقرا.
عندك لا بوسيبيليتي ميم اوسي ديكسبورتي لي كانون. ملي كتاكسبورتي لي كانون راه كتاكسبورتي حتى المود باس ديال كل كانال، يعني ديال كل كاميرا مكونيكتيا كتاكسبورتي المود باس ديالها، وهذه كتعطيك لا بوسيبيليتي باش انك كوميتون ان انستالاتور سورتو مثلا ملي كيكون عندك ان بروجي كتقدر باغ لا سويت داكشي كامل تجمعو في ان فيشي اكسل وكتبارطاجي مع لو كليون ديالك باش كاع لي زانفورماسيون ديالو هو كيكون عنده ديجا بريزون. انا هذا سي اون اكسبيريونس اللي كانت ان بروجي ريسامون اللي مشيت سيبورتيتو. كانوا عندهم تقريبا جوج ديال لي سوبر ان في ار افيك اون توتاليتي ديال بريسك اكثر من 250 كاميرا au total. Et كان البروبليم اللي عندهم سي كوم لو كليون ولا الانستالاتور اللي دار لهم هذاك الشيء ما عطاهم حتى شي حاجه، ما عطاهم ني لا ليسونس ني لا المود باس ديال الكاميرات ني لي زادريس اي بي ني تو. دونك او ليو باش انك تمشي تشوف الكاميرا وحده كاميرا بكاميرا تبدا كتريكوبيري المود باس ديالهم وحده بوحده ساهله. غادي تدخل لان في ار كتكليك على هذه امبورت اكسبورت، غادي تاكسبورتي الفيشي اكسل غادي تحطو في لي اس بي اي فوالا عندك لي زانفورماسيون كاملين ديال كل كاميرا مكونيكتيا مع لي في ار ديالك. داكوغ. دونك هذا خاص هاد لي زانفورماسيون ضروري يكونوا عندك كليون لحقاش باغ لا سويت بويسك ما كتكونش عندكم دي كونطرا دو مانتونونس معاهم. دونك هو خاصو يبدا يدير مانتونونس هو نفسه وخاصو يعرف لادريس اي بي ديال كل كاميرا شنو المود باس ديالها سورتو في الاي بي. الوغ بالنسبه للبارامتر ديال لونكوداج هنا فين قلت لكم راه كاين لو فلو برينسيبال و لو فلو سكوندير. كنمشي للكاب مني جيستيون دي كاميرا بارامتر فيديو اي كتمشي فلو ديماج. هنا فين كتقدر تبدل ديك الساعه لا ريزولوسيون ديال كل كاميرا، شنو هي لا ريزولوسيون اللي باغي دير لها، شنو هو الفريم ريت اللي باغي دير لها، شنو هي لا كومبريسيون اللي باغي دير لها. اي كتقدر دير لا كونفيغوراسيون سوا ديال الفلو برينسيبال ou bien حتى ديال الفلو سكوندير. اوكي. دونك بالنسبه للريغلاج دونجسترومون كنقدر ندير ديفيرون تيب دو ريغلاج، سوا يكون عندي ان انجسترومون كونتينيو 24 sur 24 ou bien يكون عندي ان انجسترومون باغ ايفينمون ou bien par motion detection ou bien par alarme et ça dépend على حساب لو سيناريو اللي عندي انايا. باغ لا سويت ملي كتكمل لا كونفيغوراسيون ديال هذا الكالندري هذا هي ملي كدير لا كونفيغوراسيون ديال هذا ديال هذا الطابلو كتكليكي على ادفانسد. ملي كتكليكي على ادفانسد شنو كيقول لك؟ ملي كتكليكي على ادفانسد كطلع لك هاد لا بتيت فينيتر. هاد لا بتيت فينيتر كيقول لك فوالا ملي كيكون عندكم ان انجسترومون باغ ايفينمون موشن ديتكشن او الارم شنو هو لو بري ريكورد شنو هو لو بوست ريكورد. هذه اون كيسيون اللي غادي نطرحها لكم انا. شكون اللي يعرف شنو الفرق ما بين لو بري ريكورد اي لو بوست ريكورد؟ تقدر تجاوبوني في لو شات une réponse à la question شنو هو لو بري ريكورد et شنو هو لو بوست ريكورد. الو الو bon est-ce que vous arrivez à m'entendre ولا كاين شي مشكل في الصوت؟ لا الو ok. Donc s'il vous plaît, c'est quoi la différence entre le pré-record et le post-record? Exactement. Les questions sont des questions اللي ما correctes. Donc le pré-record هو كتلقى ان الديسك دور انغوجيستري عندك مثلا هنا في هذا ليكزومبل 5 ديال لي سكوند قبل ما يبدا داك ليفيرمون. اي لو بوست ريكورد من بعد ما كيسالي هذاك ليفيرمون كيبقى كيستوكي 5 ديال لي سكوند كما كاين عندنا في ليكزومبل هنايا. سي تري امبورطون بانكم ديروا هادشي للكليون ديالكم. علاش؟ هذا سي ميم اوسي واحد الكليون اللي كانت العام اللي فات في شهر 3 لقيتو بانهم كيقول لك فوالا بان الديسك دور ديالي كيتقطع في ستوكاج بالنسبه لهم هما حتى كيقرب سيرتو كانوا مهبطين لا سونسيبيليتي. دونك حتى كيبان لهم بان لا سين تبدلات كومبليتمون وشي موفمون اللي ما دارش كوم يلفو، يعني حتى ولا واحد باين قدام الكاميرا وما كانش من قبل. كان عندهم جوج ديال لي بروبليم. برومييرمون ديال لا سونسيبيليتي ديال هذاك ليفيرمون اللي كانوا انغوجيسترين، هذه الاولى. الثانيه لو بري ريكورد اي لو بوست ريكورد ما كانوش مكونفيغوري كوم يلفو. Donc par la suite كتبقى ديك الساعه كتشوف واش l'enregistrement باغي انغوجيستري با فلو برينسيبال ولا فلو سكوندير et même aussi le nombre de jours قبل ما يتاكسبيرا هذاك l'enregistrement. اوكي
اي بيان سور هاد لو تيب دونجسترومون راه ماشي لا بين باش انك تبقى كديرو كاميرا بكاميرا، راه كتقدر سولمون كتابليكي وكتكليكي مثلا على كوبي تو كتكوبي هذاك لو تيب دونجسترومون اللي درتيه بالنسبه لكاع الكاميرات اللي كاينين عندك. الوغ كاين عندنا مثلا في لا ليكتور اي ريشيرش برومييرمون لو شيمان الى لو سويفون منو ليكتور، كتمشي كتسيليكسيوني الكاميرا ديالك، كتسيليكسيوني لا دات، كتكون عندك 24 ساعه ديال ستوكاج اللي كاينه في هذاك النهار كامل. الا كان عندكم ستوكاج اون روج دونك سو كالا راه كان شي ايفيرمون ديكلونشا في هذيك الوقيته. الا كان عندكم ستوكاج اون بلو سي ان ستوكاج كونتينيو عادي. الا ما كانش عندكم بحال هكا، كان عندكم ستوكاج اون نوار بحال هكا، سي تدير بان عندكم ما عندكم حتى شي ستوكاج، عندكم ابسونس دو ستوكاج في هذاك لي طون اللي كيكون بحال هكا، كيكون اون نوار. بوغ لا ميزاجور عندكم جوج لي ميثود دو ميزاجور، سوا ميزاجور لوكال ou bien mise à jour en ligne. Je recommande بانكم تخليو توجور خدامين غير بالميز اجور لوكال. علاش؟ لحقاش ملي كتكون دي بي ار ولا الام في ار ولا نابورت كي تيب داباغاي ديال فيزيون ملي كيكون كيدير الميز اجور ديال الفيرموار ديالو، الا تقطع عليه الضوء بوندو هو مازال ما كملش الميز اجور، ديك الساعه كيوقع ان بروبليم اللي كيتسمى فيرموار كراش. فيرموار كراش تيدير بان الان في ار ما غاديش يبقى يشعل، اون فوا غادي يشعل غادي يبقى سوا باج نوار ou bien غادي يبقى مبروكي في لابارتي ديال الديماغاج ديالو، ما غاديش يقدر يدخل فيه. دونك سو كالا خاص ضروري تصيفطو للديستريبيوتور ديالكم باش يقدر يشارجي فيه الفيرموار مره ثانيه. الا شارجا فيه الفيرموار مره ثانيه وما خدماتش، عرف ديك الساعه بان راه لاكارت اللي ديال داخل البروسيسور ديال الداخل ضرب ليه، وكيشارج ديك الساعه باغ لو بوت. هو الفيرموار باغ لا سويت ملي كيكون فيه الفيرموار كراش كيتشارجا بالبوت، والبوت راه خاص واحد الكابل سبيسيال ديالو. دونك ملي كتبغي دير الميزاجور كتمشي للميزاجور لوكال، كتانسيغي الكي اس بي ديالك. بيان سور يو اس بي حاول ما امكن تخليها كومون دير تكون اون يو اس بي ديجا فورماتي اف ا تي 32. كتانسيغي فيها هذاك الفيرموار كيكون سوا ديكسبانسيون دي ا في ام ا في او بيان اي ا في. دوبل كليك كتسيليكسيوني وكتكليك على ابجريد، ديك الساعه كيلونسي الميزاجور. او بيان عندكم لا ميثود ديال ميزاجور اون لين، هذه اللي قلت لكم انا حاولوا ما امكن، سورتو الا كان عندكم دي زونفيرونمون دون ليكيل كومون دير لاتونسيون ولا الريزو او ان او ولا ريزو ديليكتريسيتي عندهم هما انستابل. دون سو كالا حاولوا تيفيتيو بانكم تابليكيو لهم هاد لا ميثود. مي هاد لا ميثود حتى هي كومون دير فيها ان افونتاج كبير، سيكو كتبقى اشاك فوا تلقى توجور لي زاكسيون لي بيتو لي فونكسيوناليتي ريسونت اللي خارجين في كل فيرموار. بور لاكتيفاسيون ديال لو هي كونيكت فهو كدار على دو بارتي، ما كدارش في بارتي وحده، مي كدار او نيفو ديال جوج ديال لي بارتي. او نيفو ديال الان في ار برومييرمون كتاكتيفي تو، et bien sûr au niveau ديال البارتي الثانيه هي كتكون au niveau ديال التليفون فين كتاجوتي الان في ار ولا الدي في ار ديالك في التليفون. دونك بالنسبه لو هي كونيكت برومييرمون كنمشي لو شيمان سويفون منو جيستيون دو سيستيم ريزو افونسي، وكنمشي هنايا البلاتفورم اكسس ولا بلاتفورم داكسي. دونك ديك الساعه كتمشي كتاكتيفي هنايا. par la suite كطلع لك واحد لا فينيتر كتقول لك اعطيني لو كود دو شيفرمون، او بيان كتقول لك اعطيني الفيريفيكيشن كود، كود دو فيريفيكاسيون. دونك هذاك لو كود دو فيريفيكاسيون عنده ثلاثه ديال التسميات، عنده سوا فيريفيكيشن كود، سوا الكود دو شيفرمون، او بيان كيكون كود دو كريبتاج، عنده ثلاثه ديال التسميات. دونك ما الا طلع لكم واحد من هاد التسميات عرف بان سولمون يساجي ديال الكود دو فيريفيكاسيون اللي دخلتي نتايا. دونك اون فوا انت ديك الساعه كتدخل هاد لو كود دو فيريفيكاسيون، حاول ما امكن ميم اوسي حتى تاكتيفي هادي. اي باغ لا سيت كتسنى هنا لو ستاتيو باش يطلع عندك اون لين. الا ما طلعش عندك لو ستاتيو اون لين برومييرمون ابليكي هنايا، داكوغ، غادي ترجع لتي سي بي اي بي. حاول ما امكن يكون الجيت واي ديال الان في ار هو الجيت واي ديال الروتر، سينو تقدر تاكتيفي دي اتش سي بي. و فوا كترجع تاكتيفي دي اتش سي بي كتابليكي كترجع كتلقى بان صافي راه ولا عندك لو ستاتيو اون لين. ان اوتر بروبليم تقدروا تلقاو بانه واخا الكاميرات ما كيبغيوش يبانوا لكم، سي كو كيكون في الروتر كيكون دي فاير وول، وهذوك لي فاير وول حاول ما امكن هذوك لي فاير وول ما كيخلوش بان ستريم يدوز. دونك كوم سوليسيون
غادي تمشي غادي تحل لي البور اللي غادي تحل بور 8000 في الروتور باش تكون عندك لا بوسيبيليتي بانك ما طيحش في هذا لو بروبليم ديال ما كيوصلكش الهيكونيك، ما كيوصلكش الفيديو في التليفون عندك. ملي كتكليك كتلقى هنا اون لين اي تو كيطلع لك جوج ديال لي كود كيو ار، كيطلع لك الكود كيو ار الاول هنايا كيطلع لك لو دوزيام اليمين، هذا اللي كاين على اليمين سولمون بوغ فوز ايدي دو تيليشارجي هي كونيكت. الا ما عرفتيش منين تيليشارجي سولمون كتمشي كتسكاني هنايا باغ جوجل بيان سور وكيعطيك لو شومان باش تيليشارجي هي كونيكت. او بيان هذا اللي كيكون عند اليسار فهذا هو اللي كتسكاني بوغ اسوسيي لو ان في ار ديالك في التليفون. داكوغ سينون الا كنتو ديجا انا جو باغل هنا دو لانترفاس غرافيك 4.0 الا كان ديجا ان ان في ار ديجا كان عند شي كليان اخر وجيتي انستاليتي عند ان دوزيام يوتيليزاتور اي لقيتو بان لو كونت ديجا اسوسيي راه كتكون مكتوبه هنايا، كتكون لينكد ولا كتكون مكتوبه فرونسي اسوسيي. دون سو كالا اون فوا كتكليكي على هذا البوطون هذا يكون هنا ان بوطون كي ديزاسوسي اوتوماتيكمون. اوكي اوكي انا تقريبا جو بونس جاوبت على الكيسيون ديالك مسيو عبد الاله. داكور دونك بالنسبه لي زيفينمون انا خاصنا الباب ثلاثه ديال الحوايج. برومييرمون لو شيمان سويفون كنمشي ليه منو جيستيون دي سيستيم ايفينمون ريغلاج ديال الزون. دونك انا جو في كومونسي بار لو ريغلاج ديال الزون. بيان سور كنأكتيفي هذاك ليفينمون وكنمشي كندير الزون ديالي انايا. مثلا عندي هنا لاين كروسين ولا فرانشيسمون د لين كنمشي كنطراسي لا لين ديالي بحال هكا. باغ لا سويت كتكون مثلا عندي هذه لا زون ا وهذه لا زون بي. دونك انا ملي كنكون كنكونفيغوري في لين فرانشيسمون د لين خاصني نرد البال واش انا مثلا امتى بغيتو تاكتيفي ليفينمون، واش الا داز شي واحد من ا ل بي ولا الا داز من بي ل ا. دونك هنا فين كتمشي كدير لا كونفيغوراسيون ديال لا ديريكسيون ديالك بحال هكا. اي بيان سور خاصني نرد بال لا سونسيبيليتي. اي الا كان عندي ان في ار اكوسنس دونك كتلقى زايده عندي هاد لوبسيون هادي ديال انني نسيبلي لو تارجت ديالي واش باغي نديتيكتي كو لي زيتر هيومان او بيان لي فييكول. داكوغ باغ لا سويت ملي كندير لا كونفيغوراسيون ديال هادشي كاملو كنمشي كندير انايا ذا ارمين شيلدد ولا بليتو لوغير امتى غادي يكون هذاك ليفيرمون ارمي، سواء يكون عندي 24 اور سير 24 خدام او بيان نقدر ندير مثلا شي وقيته ما بغيتش يكون عندي هذاك ليفيرمون. باغ لا سويت كنمشي انايا لينكيج اكشن ولا اكسيون دو ليزون. هاد اكسيون دو ليزون كنقدر ندير مثلا لي نورمال لينكيج ولا لي نورمال لي ليزون نورمال سواء فول سكرين يعني هذيك ليكرون الى ديكلاشا فيها الايفينمون كتولي اون بلان ايكرون او بيان اوديو وارنين يعني سون اوديو او بيان كتصيفط نوتيفيكاسيون سونتر دو سيرفيونس. هذا هو ديال هي كونيكت. هنا فين كيصيفط دي نوتيفيكاسيون هي كونيكت او بيان سند ايميل. هنا كيبقى كيصيفط دي زيميل باغ لي سي ام تي بي او بيان ميم اوسي كتقدر بانك دير لو تارجيت ديال دي زالارم اوت. يعني مثلا عندك دي سيرين كونيكتي ديريكتومون افيك لي connecté directement avec l'NVR ou bien des sirènes connectées avec la sortie alarme ديال هذوك لي كاميرا اللي كاينين. دونك عندك لا بوسيبيليتي بانك تاكتيفيهم. اي ميم اوسي لو تريجر شانل شمن شانل باغ ديفو كتكون هي لا ميم. احتمال اوسي الا بغيتي دير بي تي زي كنترول وانك كتمشي كتاكتيفي هذوك لي بي تي زي كتمشي كتقول فوالا الا كان مثلا شي موفمون في هذه الكاميرا بغيت انا البي تي زي تاورينتا فيغ لو شون دو في ديال هذه الكاميرا. داكوغ دونك هنا كتعطيك ميم اوسي ان دوزيام افونتاج. هذا سي بوغ لي زيفينمون سمارت. كنقدر ميم اوسي حتى ندير لاكتيفاسيون ديال لي زيفينمون نورمال ولا لي نورمال ايفنت سوا دي زونطري الارم. لي زونطري الارم بيان سور خاصني ندير حتى لو تيب ديالهم واش نورمالي اوبن ولا نورمالي كلوزد بيان سور. اي ميم اوسي جو بو كومبيني انتر بليزيور انتري الارم. يعني لي زونطري الارم مثلا ملي كتكونيكتي افيك دي ديتيكتور دو موفمون ولا كتكونيكتي افيك des connecté avec bien sûr des comment dire connecté avec des contacts magnétiques بحال هكا. هادو هما لي زونطري الارم. ملي كدير الكونفيغوراسيون ديال لونطري الارم كدير هنا اي لا كونفيغوراسيون ديال لا سورتي الارم كتهتم جوج ديال الحوايج. سي كوا لا سورتي الارم اي سي كوا لو دويل تايم اي ميم اوسي ليطا ديالو واش كلوز ولا اوبن. لو دويل تايم هو لو طون امتى هذيك لا سيرين غادي تبقى خدامه مثلا. D'accord. Alors, les paramètres de stockage, on a juste les types de stockage. On a stockage quota et on a le stockage groupe. Le stockage quota, c'est le stockage de l'espace de stockage.
وكتبدا كتفرقوا سو فورم دي ترونش، كتقول فوالا هذه غتكون ديدي بوغ الكاميرا دي 1، هاد الترونش هادي غتكون ديدي بوغ الكاميرا دي 2، وكتبقى غادي بحال هكا. اي بوغ لو ستوكاج جروب هو انك كتمشي كدير فوالا عندي كاميرا 1 2 3 4 بغيتهم يستوكي لي انا في ديسك دور واحد، الكاميرا 5 6 7 8 بغيتها كتبقى كتستوكي لي في ديسك دور 2. دونك هذا هو ستوكاج جروبي. اوكي ملي كتكونوا باغيين تخدموا تاكتيفيو لو ريد الي ريكوموندي بانكم تخدموا ستوكاج كوطا، ما غاديش يخدم لكم في ستوكاج جروب، خاص ضروري تخدم باغ لو ستوكاج كوطا. دونك في توجور بارامتر دو ستوكاج كنمشي لافونسي اي كنمشي بوغ لاكتيفاسيون ديال اوفررايت، خاص كتاكتيفي هنايا. اوفررايت هو لوطو اكرازمون. لوطو اكرازمون واش هو؟ مثلا كيكون عندك ان تيب دو ستوكاج اللي كيولي فيفو فيرست ان فيرست اوت، سيتادير كو الا كنت انا كنستوكي مثلا في واحد ديسك دور اللي كيستوكي لي سولمون 15 نهار، ملي غادي نمشي ل 16 جور يعني 16 جور ملي غادي نمشي لها غادي سيبريمي ستوكاج ديال النهار الاولاني. هذا الا كنت انا ماكتيفي الاوفررايت ولا كنت ماكتيفي لوطو اكرازمون. الا ما كنتش ماكتيفي انا لوطو اكرازمون شنو غادي يوقع ليا؟ غادي نوصل لنهار 16 غادي يدير لي في ار كي بيبي يقول لك فوالا بان راه الديسك دور عندي راه عمر، حاول تبدل الديسك دور ديالك. عندك ميم اوسي لا بوسيبيتي باش انك تاكتيفي لو سومي ديال ديسك دور، يعني الميزون في ديال لي ديسك دور. امتى ديسك دور غادي يكون اون في؟ هو في لو طون اللي ما كيستوكيش فيه، وهذا كيكون بزاف خدام سيرتو في ان ستوكاج اللي كيكون باغ ايفينمون. في الستوكاج باغ ايفينمون كاينين شي وقيتات اللي ما كيكونش ستوكاج فيها، دونك ديك الساعه انت كتقدر تاكتيفي هاد الميزون في لي ديسك دور باش انك تكبر من لو طون من لا ديوغي في ديالو. اي بوغ لاكتيفاسيون ديال لو ريد اون فوا كتكوشي هاد ليكون هادي، فالان في ار كيطرو ديمارا باش يعطيك بلوس دانفورماسيون ولا بليتو باش يعطيك بلوس دو شوز ا كونفيغوري كونسيرنون لو ريد اللي باغي نتايا. اي بيان سور كونسيرنون لو ريد il faut respecter que يكون عندك au minimum 4 ديال لي ديسك دور، اي au minimum كل ديسك دور يكون فيه 4 طيران. داكوغ. بالنسبه للجيستيون دو دوسي هنا عندك لا بوسيبيتي سوا انك تقلب على لي دي كابتور او بيان دي سيكونس. اي بيان سور الا كان عندك ان ديسك دور اسمح لي الا كان عندكم ان في ار دو هيك فيزيون دون دو اكوسنس، دون سو كالا كتكون زايده عندك لا بوسيبيتي انك تقلب على سولمون لي فايل ولا لي فيشي ديال لي زيتر هومان او بيان لي فيشي ديال لي فييكول. سينون فهي كتعطيك بحال هكا اول فايل. ميم اوسي ملي كنبغي نكسبورتي انا واحد لا فيديو من ان في ار ديالي، من ان في ار ولا من دي في ار ديالي، ديك الساعه عندي جوج ديال الحوايج نقدر نديرهم. برومييرمون نقدر انني نفيروي هاد اللايف هذا ولا هاد لونغوجيسترمون اللي كاين، نقدر انني نفيروي نسدو. اي باغ لا سي ملي كان اكسبورتي هنا كيطلعوا لي واحد الفينيتر بحال هكا كتقول لي فوالا واش باغي تاكسبورتي سولمون الفيديو او بيان باغي تاكسبورتي الفيديو افيك لو ليكتور. الا كان عندكم ديجا الفي اس بلاير بريزون في البيسي ديالكم انستالي في البيسي ديالكم، دون سو كالا سولمون الى درتو ليكسبورطاسيون ديال الفيديو راه لارجومون سيفيزون. مي الا ما كانش عندكم الفي اس بلاير، الفي اس بلاير هو داك الليكتور ميديا اللي دويت عليه في دوزيام شابيتر، الا ما كانش عندكم هذاك الفي اس بلاير ديك الساعه حاول تاكسبورتي الفيديو افيك لو ليكتور. هذه هي لوبسيون ديال لاينير اللي كنت قلت لكم. لاكتيفاسيون ديال لاينير ما كديرش باغ الانترفاس غرافيك، مي كتدخل باغ الباج ويب وكتمشي لو شيمان سويفون. كنمشي لكونفيغوراسيون ويب، ستوكاج، بارامتر دو بلانيفيكاسيون، بارامتر افونسي، اي كنمشي كتكوشي هذا كدير انيبل ان ار. هنا سي اوبليغاتوار، خاص ضروري تكون اون كاميرا اي بي انستالي فيها كارت اس دي. داكوغ. اي بارازيت كتكليكي على اوكي. كاين عندنا مي اوسي نوتر اوبسيون اللي كتسمى لو هوست فيرتوال ولا فيرتوال هوست. هادي فريمون تري فيها واحد لافونتاج كبير بزاف. ليه شنو هو؟ ملي كيكون عندك مثلا انت بليزيور كاميرا مكونيكتي مع داك لو دي في ار ديالك وما عندك حتى شي بور فين تقدر تكونيكتي البيسي ديالك مع داك السويتش، او بيان ما بغيتيش تكثر عليك من لو كابلاج ايتو، كتقدر دير واحد الحاجه انك تكونيكتا باغ الباج ويب ديال الان في ار وتاكسيدي لي باج ويب ديال لي كاميرا باغ فوتر ان في ار. وهذه ساهله، كتمشي للكونفيغوراسيون ريزو
paramètres avancés autres وكنمشي لك بحال هكا كتاكتيفي فيرتوال هوست. الا ما لقيتيش هاد الفيرتوال هوست في الان في ار ديالك خاصك دير ميزاجور ديالو، كتكون الفيرمور ديالو قديمه وما كيكونش فيها هذيك لوبسيون. داكشي علاش حاولوا ما امكن انكم تخدموا الفيرمور جداد. Et l'avantage thani c'est que en comparaison avec les caméras analogiques في les DVR, les caméras analogiques في DVR عندك la possibilité انك تاكسيدي la configuration totale ديالهم seulement à partir du DVR. mais بالنسبه لي كاميرا اي بي لا، ما عندكش la possibilité انك تاكسيدي مثلا ما تقدرش تاكتيفي le WDR à partir de l'interface graphique ديال ان في ار pour une caméra IP. خاص ضروري تدخل par خاص ضروري تدخل par سمح لي لا ما تقدرش اكتيفي لو WDR par الباج ويب ديال ان في ار pour une caméra IP. خاص ضروري تدخل كاميرا IP الباج ويب ديالها عاد باش اكتيفي لو WDR تاعها. داكوغ دونك كاينين شي حوايج اللي ما كتقدرش كونفيغوريهم ديريكتومون ا بارتير ديال ان في ار، اي خاصك ضروري تخدم بهاد الهوت فيرتوال. عندنا ميم اوسي بالنسبه للريغلاج بي او ولكن دويت عليه من قبل، منيو جيستيون دي كاميرا ريغلاج بي او. اي الا كانت عندكم اون كاميرا اللي افيك اون ديستونس اللي بعيده بزاف سيرمون كتمشي هنا كتكوشي لونغ ديستانس، كتكوشي هذا لونغ ديستانس وديك الساعه كتولي الكاميرا خدامه بالمود اكستند. الوغ بالنسبه للستاتيو بي او كيكون عندكم خدام كوم ايطون ان طابلو دو بور كيقول لك فوالا شحال ديال الانرجي اللي كنديليفري دابا انا لي كاميرا اي سي كوا اون كيسيون دو بورسونتاج شحال باقيه في لو بيدجي ديالي. هذا بالنسبه للبي او سيتينز. كاين عندنا ميم اوسي حتى البي او سي سيتينز ولا بي او سي ستاتيو كيقول لك فوالا شحال من كاميرا عندي انا بي او سي ا اف خدامه، شحال من كاميرا بي او سي ا تي خدامه، ميم اوسي شحال من كاميرا ا اف بي او سي نقدر نزيد وبشحال من كاميرا بي او سي ا تي اللي نقدر اجوتي. وديجا شرحت لكم شنو هي لا ديفيرونس ما بين ا تي وما بين ا اف، دونك حاولوا ما امكن ما تنساوش. الوغ بالنسبه لاكتيفاسيون ديال فونكسيون دو بي ار، بالنسبه للفونكسيون ديال بي ار ف كتقدر سوا دير اكتيفاسيون من البي تي زي كنترول chemin le suivant bouton iris menu OSD et كنمشي لوميير بلونش كدير الارم مود دو ديكلونشمون كديرو دي في ار. هذا من الانترفاس ديال بي تي زي كنترول. او بيان كتقدر تمشي للمنيو جيستيون دي سيستيم ايفينمون كتدخل ليفينمون كدير لا كونفيغوراسيون ديال ديتيكسيون دو موفمون. اوكي دونك هاد لو دوزيام بارتي في التروزيام شابيتر خدوين على كيفاش دير لاكتيفاسيون ديال لاباراي، رينيسياليزاسيون مود باس، ميزاجور، ريغلاج ديماج، لونجسترومون، ليكتور، réglage des événements, Reconnect et même aussi généralement le POC, POE, l'ANR et le hot virtuel. Donc, قبل ما ندوي شوية على l'application Reconnect, est-ce que vous avez des questions? C'est clair pour tout le monde? Allô? أنا أعطيكم لاكسي باش أنكم تحلوا لي مايك ديالكم. Est-ce que vous avez des questions? السلام عليكم. وعليكم السلام. وي وعليكم السلام. بالنسبه لهذوك لي زيفينمون ديال اللي كيوصلوك فيه كونيكت. واش لابليكاسيون اللي عندك في التليفون سيبوزون ما محلولاش هي هذيك لابليكاسيون، واش كتطلع ان الارم ولا كتطلع دي نوتيفيكاسيون كتعطي شي ام بي ولا كيطلع لك في النوتيفيكاسيون خاصك تكون اكتيفي لي نوتيفيكاسيون في التليفون عندك انت كيبقاو يطلعوا لك لي نوتيفيكاسيون عادي بحال وصلك شي ميساج ولا شي حاجه. داكور ميرسي. اوكي شي كيسيون اخرى؟ بالنسبه هذيك القضيه اللي دويتي على لو ديسك ملي كيعمر، حيت كانت وقعت لي هذه ديجا في واحد لو تي في ار هو فيه جوج ديال لي ديسك ياك داكوغ، وكان وقع لنا واحد المشكل ما بقاش كيسجل وبدا كيعطي هذاك لو بيب اللي قلتي قبيله كيعطي الرقم. المهم حنا جينا باش اكتيفيو هذيك لوبسيون لقيناها ديجا اكتيفي ديال الاكرازي وهذا. المهم الحل اللي لقيت انا هو انني حيدت هذوك ديال الديسك ودرت جوج ديال الجداد حتى نشوف شنو ندير. كاينه واحد الحاجه خاصك ترد لها البال اوسي في لي ديسك ديور، كاينه واحد الحاجه سميتها دياغنوستيك.
خاص ضروري دير ان دياغنوستيك لي ديسك دور ملي تكون انستاليتو نتايا، وهذوك لي دياغنوستيك يكون ان دياغنوستيك افونسي كياخذ تقريبا على كل ديسك دور كياخذ واحد 3 ديال السوايع. ان في ار كيبقى دياغنوستيكي فاك سميتو سيكتور باغ سيكتور. في الان في ار ديالك كيبقى هو اللي كيديرها. هو كيدير كيمشي ديسك دور كيبقى كيديتيكتي سيكتور باغ سيكتور واش فيه شي بروبليم. من يلا سيرتو الا كنتي جبتي شي ديسك دور اللي كيكون ديجا يوتيليزي حاول ما امكن تلونسي. لا جداد راه حتى الجاد حتى هما ديرهم لحقاش ما تقدرش انا قلت لك سيرتو، ولكن الجاد حتى هو تقدر تلونسي فيهم. المشكل اللي كاين في لي ديسكتور هو انه الا خسر ليك دونك فوالا خاص يتلاح، ما تقدرش تريباريه. فهمتيني؟ دونك حاول ما امكن. البروبليم ديال هذوك لي دوني اللي كيبقى مشكل ديال هذوك لي دوني اللي بقاو فيه. لا الديسك دور الا خسر كيتلاح، ما عندكش كيفاش دير ليه حتى تصاوب. هذا كاينين دي غارونتي اللي كنديرهم حنايا بوغ لي كليون اللي كيكونوا دي بروجي كبار، كيكونوا دي غارونتي كنديروا لهم. مي بالنسبه للديستريبيسيون بحال هكا لا ما كايناش. داك اوكي كي كاينه اون كيسيون هنايا. بالنسبه للفي ام هذوك هما لي اس كيسيون اللي عندي. مرحبا خويا، بالنسبه للفي ام اس اها ديما تعطي لي الكود ديال الفيريفيكاسيون تندخلو تيعاود شاك فوا عاود يعطيني ندخلو. عرفتي انا علاش تيعطينا هذا البروبليم؟ كيفاش ما فهمتش؟ دابا فين تدخل في ام اس تدخل دي في ار تيعطيك الكود فيريفيكاسيون تدخلو. واش اي في ام اس 4200 4200 وي 4200 في البي سي ملي تدخل كود فيريفيكاسيون تيطلعوا لي كاميرا. من بعد تبقى تسد الابليكاسيون تعاود تحلها تعاود يطلب لك عاوتاني تدخل الكود فيريفيكاسيون. لا ولكن الا ديكونيكتيتي من الكونت وعاودي دخلتي مره اخرى ضروري غادي يطلبوا لك. لا ماشي ديكونيكتي، عاد مثلا طفى البي سي ولا عاود شعل شاك فوا خصني ندخل الكود الفيريفيكاسيون باش بحال هيك كونيكت. لا تدخل واحده صافي بقات تسد كونيكت التليفون تعاود كتقدر دير تقدر الا بغيتي تحيد هذيك الكود دي فيريفيكاسيون ما يبقاش يطلع لك كنمشي كديزاكتيفي هذيك ديكوشي هذه كديكوشيها باش ما يبقاش يطلع لك شاك فوا بانك تدخل كود فيريفيكاسيون. واخا شكرا. مرحبا. اوكي كاينه اون كيسيون هنا قال لك ممكن تدوي على لا ديرنيير بارتي سي فو بي. شنو هي لا ديرنيير بارتي اللي ام اس ام سيستم بوسيبل دو ريبيرتي لا ديرنيير بارتي؟ واش هذا البي بي تي هذا بليتو هاد السلايد اللي داير فيه انا دابا؟ اوكي دونك بالنسبه هنا قلنا لك سولمون بالنسبه للكاميرا اللي كيكونوا في بي ار، الكاميرا بي ار اللي يكون فيهم واحد ديتيكتور دو موفمون انتيغري فيهم. عندك جوج ديال لي ميثود داكتيفي، سواء اكتيفيهم البي تي زي كنترول اوكي او بيان داكتيفيهم من الايفنت من الايفينمون. في البي تي زي كنترول كتمشي كتدخل كتاكسيدي البي تي زي كنترول ديالك كتكليكي على المنيو او اس دي اللي هي هذه باش كتعطيك المنيو بحال هكا. كنمشي الفونكشن يعني كتمشي الفونكسيون يعني كتمشي كتبقى بحال هكا كتمشي الفونكسيون كتمشي لوميير بلونش كدير الارم اي لو مود دي ديكلونشمون كديرو دي في ار اولي باش ما يكونش بحال هكا تريجر الارم تكون كاميرا بلاصه هادي دوزها ديرها دي في ار. وبيان كتقدر تمشي اكتيفي ديتيكسيون دو موفمون عادي كنمشي النورمال ايفنت موشن ديتكشن كتاكتيفي كدير ديزاين ديال ماشي ديزاين مي كدير ديسان ديال الزون ديالك اي باغ لا سويت كتكون ميم اوسي عندك الميم شوز كدير امتى خاصو يكون عندك هذاك الموشن ديتكشن ارمي وشنو هما لي ليزون اكسيون دو ليزون اللي غادي ديرهم من بعد ايتترا ايتترا. دونك فوالا اوكي. عندي واحد السؤال. اوكي الا كاين شي سؤال مرحبا، راه عطيتكم لاكسي باش انكم تحلوا المايك ديالكم. واش بوسيبل نديرو دي ديسك دور اس اس دي؟ لا بالنسبه لي ديسك دور ديديي بوغ السي سي تي في فهم كيكونوا بوحدهم، راه كتكون ديجا مكتوبه فيهم هارد ديسك فور سي سي تي في ولا فور فيديو سيرفيانس. ما حاول ما تخدموش بلي ديسك دور اللي كيكونوا نورمال. علاش؟ لحقاش كاينه اون ديفيرونس في لا بيرفورمانس ديال لي دو. لي ديسك دور اللي كيكونوا عاديين اللي كيتحطوا في البي سي ولا اس اس دي ايتترا كيكونوا ديسك دور اللي كيبقاو شاك فوا ليغ اي اكرير يعني كتقرا منهم وكتكتب منهم وما كيبقاوش خدامين 24 اور سور 24 7 جور سور 7. هادو جوج اللي كاينين في ديسك دور اللي كيكونوا عاديين في البيسيات تو.
مي في لي ان في ار كيكون عندكم ان ديسك دور سبيسيال ديدي كيبقى خدام 24 اور سور 24 وكيبقى توجور اكريغ، ما كتقراش منه بزاف مي توجور كيبقى كيكتب فيه. فهمتيني؟ دونك هادي بالنسبه للكيسيون ديال لي سي اس دي. اوكي، ما كايناش حتى شي كيسيون اخرى؟ اوكي دونك s'il y a pas de عافاك بغيت نسولك على لا بارتي دو هذاك ديال لونغوجيسترومون ديال لي ديسك دور. واش هذاك لوبسيون ديال اوفر رايت واش اوتوماتيكمون كيكون كوشي بار ديفو ولا خصك ضروري ملي تحط اون دي في ار تمشي تكوشيها؟ واش كاينه في كاع في لي كاتيجوري ديال لي دي في ار اللي كاينين؟ كاينه في كلشي. هاد لوبسيون ديال اوفر رايت كاينه في كلشي، غير الا كان شي فيرموار قديمه بزاف، اما هي كاينه في كلشي. واش نكوشيها باغ ديفو ولا لا، خاصك تشيكي، لحقاش ما عنديش اون انفو ديريكت. واش اون انفو ما عنديش انا اون انفورماسيون واش بصح كيكون اكتيفي باغ ديفو في كلشي ولا لا. مي الحاجه اللي نقدر نقول لك سي كل فيرموار كيكون سبيسيال، والفيرموار كل ما كان افونسي شويه كل ما كيبدا كيكونسيديريو هذا بارتي بانها تكون توجور اكتيف. مي انا اللي ننصحك هو انك تدخل تشيكيها وشوف واش اكتيفي ولا لا. اوكي ميرسي بوكو شيف. مرحبا. مي بيان سور انت اصلا ملي كتدخل لي ديسك دور ديالك راه خاصك تفورماتيه، وملي كتفورماتي راه كتكون اصلا انت في الكونفيغوراسيون ديال ستوكاج. دونك ديك الساعه كتبدا تشيكي واش بغيتي دير اوفر رايت ولا لا. اوكي ميرسي بوكو. مرحبا. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وي كنسمعك. وي خويا بغيت نسولك واش انا نقدر نهز لي ديسك دور داكشي اللي تسجل لي في لي ديسك دور نديرو نغرافيه في سي سي دي ولا عندك لا بوسيبيتي باش تخدم بهذاك اللوجيسيال اللي وريتكم في دوزيام شابيتر ديال ريموت باك اب، تهزو داك ستوكاج تحطو في البيسي والبيسي ولكن لا كاباسيتي ممكن دابا لا كاباسيتي ديالو كتكون شويه، لا ريزوليسيون ديالو كتكون شويه طالعه. مي نو لا داكشي اللي كيكون ستوكي هو اللي كيطلع لك. وعندي واحد السؤال اخر. البروبليم امتى كيوقع لك فاش كتهبط هذيك لا ريزوليسيون هو مثلا ملي كتاكسبورتي من الان في ار وكتحولها ام بي 3 وباش كتقراها في ال سي ديك الساعه كيوقع لك هذا المشكل، كطيح لك لا ريزوليسيون. مي الا خرجتي باغ هذاك ريموت باك اب ودرتي بالميثود ديال هيك فيزيون ديك الساعه ما كتنقصش من لا ريزوليسيون. عندي واحد المشكل على حسب هيك كونيكت. انا دابا عندي واحد المارشي شادو فيها شحال من بلاصه، وفيها كل بلاصه فيها لينفير ياك. ودابا انا عندي غير واحد لابليكاسيون هيك كونيكت ابليكاسيون وحده، واحد الكونت خصني نحل بها كلشي، ولكن كل غنتسناك. فهمتي؟ سي كما انا كنسمعك صافي. لا انا حداك نزير شي حاجه، انا حداك كثير نزير صافي. اوكي كما شوف انا كنسمعك سي محمد. وي خويا كنسمعك. قلت لك عندي واحد الكونت فيها بليزيور انفير، ولكن انا ما بغيتش كل واحد ديك الكونت دابا كتعطيه لشي واحد مثلا جيرون كتعطيه المود باس، ولكن كيشوف كلشي هو ما خاصوش يشوف غير البلاصه ديالو مثلا، ما يشوفش لي كونت الاخرين. اوكي ساهله هذه. كاينه واحد الحاجه سميتها اوبسيون دو بارطاج، كتبارطاجي نتايا هذاك الان في ار داك ستريم اللي واصلك في هذاك الان في ار افيك لي زوطخ يوتيليزاتور. ما تبارطاجيش لو كونت. يعني يلاه غادي ندوي دابا انا غندوي على دابا شويه بالنسبه للريبونس ديالك غندوي على دابا. صافي واخا ماشي مشكل. فاك واحد لا كيسيون. مرحبا. عافاك عندي بليزيور سيت، كل سيت فيه ان في ار وغيكون واحد ستاسيون ديال سوبرفيزيون في واحد اللوكال. لا ما تقدرش يسوبرفيزي كلشي. واش خص انستالي لي مونيتور ويكون ريكونيكت لي مونيتور ولا شنو خصنا نديرو باش الا كان عندك البوست دو سيرفيونس قريب منهم هما قريب من هذاك البلاصه فين غادي يكونوا هذيك لي دو سيت، راه تقدر دير فيبر اوبتيك دوز كابل حتى لهذاك سونتر دو سيرفيونس ايتو. الا كنتي باغي دير انت داكشي سون فيل
عندك تقدر دير سوا الوايرلس بريدج. وايرلس بريدج هما كيكونوا دو زونتين واحد كيشوف في الاخر باش كتقدر دير لا ترانسميسيون ديال لافورماسيون ديالك، او بيان كتقدر دير باغ هي كونيكت. باغ هي كونيكت هو انك كتكونيكتي لي ان في ار كاملين باغ هي كونيكت، وكديك الساعه كتاجوتيهم في لي في ام اس، اي من لي في ام اس كتافيشي في لي مونيتور ديالك نتايا. داكور اوكي كلير. داكور. وعافاك واحد لا كيستيون اخرى. اها مثلا عندنا في سيت واحد عندنا مثلا دو دي في ار ولا دو ان في ار، وفي ستاسيون ديال سوبرفيزيون عندنا بليزيور اكرون. داكور. واش خصنا شاك ان في ار تكون عنده واحد لا سوغي ديالو باش تحكم فيه؟ كتقدر دير واحد الحاجه، هو انك كتقدر تاجوتيهم كاملهم في هيك سونترال ولا في اي في ام اس، وكدير يكون عندك داك الجويستيك ولا الكيباد، يعني كتكون عندك واحد لا بلاتفورم هي اللي كتجيري لك لي دو. وبيان سور هذيك من بعد غادي تدخل انت باغ ان ديكودور باش يكون عندك الفيديو وول ديالك ولا الميغ ديماج. داكور فهمتيني؟ سي بون. سكيل فيه خصك لوجيسيال ضروري، بيان سور باش ما تبقاش اشاك فوت انك دوز من دي في ار دي في ار، غادي ما غاديش بان بروفيسيونيل مزيان، ضروري دير لي ابليكاسيون. داكور داكور اوكي سي بون سي بون ميرسي. داكور دونك دابا غادي ندوزو الا ما كاين حتى شي كيسيون اخرى غادي ندوزو رابيدمون لابليكاسيون هي كونيكت. اي ديك الساعه غادي نعطيكم الا كاينه شي كيسيون اخرى تقريبا 3 ولا 4 ديال لي سلايد، ونعاودو نعطيكم لي كيسيون باش ناخذ اون بتيت بوز. اوكي دونك دابا كونسيرنون لابليكاسيون، اول حاجه خاصنا نردو لها البال سي كو ريجيستر خاص ضروري تكريي سميتو ان كونت، وما تخدموش بكونت فيزيتور. ما تخدموش بكونت فيزيتور لحقاش الا ديكونيكتيتي من هذاك لو كونت فيزيتور ما عندكش كيفاش تقدر تعاود تكونيكتي ليه ونيت. ان كونت فيزيتور هو واحد الكونت كيتخيا دو فاسون الياتوار. داكوغ الا مشى لك هذاك لو كونت صافي ما عندكش كيفاش تقدر ترجعو. داكشي علاش من الافضل بانك تكري كونت جديد تحاول تكريه، كون سوا بالنمره التليفون او بيان باغ ايميل. دونك الا درتي انت انا جو كونساي سوا تخدموا بنمره التليفون ولا الايميل، لي دو راه بحال مي الحاجه اللي خاصكم تردوا لها البال هو هذا لا ريجيون تكون ان ريجيون مروكو، ما ديروش شي ريجيون اخرى من غير مروكو، لحقاش ملي غادي تبغي دير اسوسي غادي تلقى مشكل، سيرتو الا كنتي بعتيه لشي كليان اخر وهو مشى باش يديزاسوسي من عنده، غادي يدير ريجيون مروكو ما غاديش يخدم ليه، ما غاديش يقدر يديزاسوسي من عنده. داكشي علاش مهم بزاف بان الريجيون تكون مروكو. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ملي كتبغي تاجوتي ان اباغاي، عندك 3 ديال لي ميثود باش انك تاجوتي اباغاي في الهي كونيكت. سوا سكان ديال الكود كيو ار، يعني داك الكود كيو ار اللي بين حنايا في الشابيتر الثاني اللي كنا كندويو عليه، داك الكود كيو ار كتسكانيه وكتاجوتا لاباغاي اوتوماتيكمون، او بيان كتقدر دير ان اجو مانيوال. اجو مانيوال هو انك كتدخل نيميرو دو سيري ديال لاباغاي، داكوغ نيميرو دو سيري ديال لاباغاي، كدير كونيكتد، كدير كونيكت اي باغ لا سيت كتدخل مود باس ادمين. هذا كيعني الا ما كنتيش نتايا ما كنتيش قريب من الان في ار ديالك ولا من دي في ار ديالك، كتقدر تخدم بهذا لاجو مانيوال، او بيان كدير ان اجو ديال لي زاباري اون لين. دونك ديك الساعه كتشوف شنو هما لي زاباري اللي كاينين في لو ميم لان معاك نتايا اللي كي سون كونيكتي وكتاجوتيهم. اوكي عندك هاد لي 3 ميثود باش اجوتي. عندك حاجه اخرى اللي تقدر ديرها هو لوبسيون ديال لو بارطاج. لوبسيون دو بارطاج هو اللي كان لو مسيو كان دوا عليه، باغي مثلا كل واحد ولا كل ريسبونسابل سيت يكون كيشوف غير الكاميرات ديالو بوحدهم. ديك الساعه انت كتمشي كسيليكسيوني داك الان في ار. دونك عندك انت في الكونت كيكونوا بليزيور كاميرا بحال هكا، ولا مثلا عندك بليزيور دي في ار، كتمشي كتسيليكسيوني داك الان في ار ديك الكاميرا اللي باغي انت بحال هكا كتسيليكسيونيها، وكتمشي كتكليكي على هاد ليكون. هاد ليكون كتسمى ايكون دو بارطاج. كتمشي ديك الساعه انت كتبارطاجي لو ستريم اللي واسطك انت، كتبارطاجي مع داك السيد اللي باغي ريسبونسابل سيت كيما قلنا حنايا. دونك ملي كتبغي تبارطاجي ما عندك جوج ديال لي ميثود، سوا بارطاج باغ كود كيو ار، يعني انت كتقول ليه فوالا عطيني الكود كيو ار ديالك نتايا كي افيشي في الكونت، حتى هو كري ليه كونت ديالو بوحدو، ماشي تبارطاجي لو كونت ديالك معاه، لا كري ليه كونت ديالو بوحدو. باغ سويت كتقول ليه باش يطلع لو كود كيو ار ديالو ديال اللي هي كونيكت كيبينوا ليك، وكنت كتمشي كتكتب بحال هكا كتسكان كيو ار كود وكتمشي كتسكاني لو كود كيو ار ديالو. او بيان الا ما كانش حداك
كتقدر تصيفط ليه لافيتاسيون باغ ايميل ولا باغ نيميرو تليفون على حساب هو باش مكريي لو هي كونيكت ديالو. داكوغ. عندنا ميم اوسي pour désassocier, soit vous pouvez vous-même désassocier le compte, désassocier le NVR من الكونت ديالكم، ou bien يلا كان شي utilisateur اخر جا باش يديزاسوسي يقدر يديزاسوسي، خاصو يكون في الميم ريجيون، مي il est obligatoire باش يدخل له كود ادمين، يعني مود باس ادمين خاصو ضروري باش يدخلو باش يقدر يديزاسوسي. اي ميم اوسي كيدخل هنا واحد لو كود هذا كيافيشي ليه هنا كيدخلو، كيكليكي على فينيش في ديك الساعه كديزاسوسي لاباغي. اون ديغني شونس اللي تقدروا ديروها بلي كونيكت هو انكم كتقدروا تغينيسيريزيو المود باس ديال لاباغاي اللي كاينه. دونك كتقدر مثلا تدخل الا كنتو ديجا مغيزيرفي ان ايميل ديجا ريزيرفي، وكتمشي مثلا كتكليكي على فورغيت باسورد، يعني ملي كتبغي تاكسيدي للان في ار ولا دي في ار كتكليكي على مود باس اوبليي، يقول لك شنو هي الميثود دو غينيسيري المود باس اللي ديجا متاكتيفي، انت كتقول ايميل الا كنتي ديجا مغيزيرفي الايميل ديالك. كيطلع لك واحد من بعد ملي كتكليكي على فيريفاي باي ريجستريد ايميل كيطلع لك واحد الكود كيو ار كبير. هذاك الكود كيو ار كتسكانيه من هنايا، كتمشي اللي هي كونيكت كتلقى بحال هكا مكتوبه ريسيت ديفايس باسورد، كتكليكي عليه كتسكاني داك الكود كيو ار، اي باغ لا سويت كيوصلك واحد لو كود دو فيريفيكاسيون في الايميل عندك او ماكسيموم 5 ديال الدقائق كيوصلك، اي باغ لا سويت كديك الساعه كتكليكي على ريسيت باسورد وكتكون عندك لا بوسيبيتي دو غينيسيريز المود باس، يعني فوز الي كريي ان نوفو مود باس. D'accord, c'est clair. Donc, c'était tout concernant l'application HeConnect. Si vous n'avez pas de questions, je ne sais pas si vous avez de questions ou non, mais si vous n'avez pas de questions, on a une petite pause d'il y a 15 minutes où on désolé le 4e chapitre. Quel est le nombre de clients maximum بالنسبة لHeConnect, le nombre de clients, c'est-à-dire le nombre de clients que vous allez partager avec lui, ou bien le nombre ديال لي كانال اللي تقدر تكونيكتي معاه. الا كنتي كدوي على لو نومبر ديال لي كانال اللي تقدر تاجوتي في كونيكت ما تقدرش ديباسي 256 كانال، هذا هو الماكسيموم اللي تقدر توصل ليه. و باغ كانال جو بارل باغ لو نومبر دو كاميرا، يعني مثلا شحال من كاميرا مكونيكتي مع الان في ار، ماشي داك الان في ار شحال كيسيبورتي من كاميرا، مي شحال من كاميرا مكونيكتي معاه. اي بيان سور كل كاميرا الا كانوا فيها مثلا جوج ثلاثه ديال لي كانال فهو كيكونتي بشحال من كانال. كانال هو ستريم ماستر. دونك هذه بالنسبه للريبونس ديالي. ما شحال من بيرسون اللي سي بوبلي استاذ عندي واحد الكيسيون. وي مرحبا خويا. وبالنسبه لشحال من بيرسون عندي واحد الكيسيون. اسمح لي بعدا نكمل غير نجاوب على شحال من بيرسون، شحال من واحد تقدر شحال من واحد يقدر يتكونيكتا مع الان في ار ان سول كونت ادمين هي كونيكت اللي تقدر يتكونيكتا معاه بهي كونيكت. باغ لا سويت شحال من واحد يقدر يبارطاجي من لو هي كونيكت ديالو لان اوتر بيرسون، هنا كتقدر توصل حتى 32 واحد. مي باش يتكونيكتا ديريكتومون مع الان في ار واحد هو اللي يقدر يتكونيكتا ديريكتومون مع الان في ار، عاد باش هذاك الواحد هو اللي كيبارطاجي مع الناس الاخرين. وكيفاش نقدروا نخدموا هذه القضيه اللي قلتي تبارطاجي واحد يبارطاجي لوطر؟ هي هذه اللي وريتكم انا دابا، هي هذه هي لوبسيون ديال لو بارطاج هي اللي دويت على دابا. كتبارطاجي كاميرا بار كاميرا؟ لا كتقدر تبارطاجي حتى دي في ار باغ دي في ار الا بغيتي. بون اوكي. وحتى ملي كتسيليكسيوني دي في ار راه كيقول لك شنو هما الكاميرات من هذاك الدي في ار اللي بغيتي تبارطاجي معاه، تقدر تسيليكسيوني هذوك الكاميرات اللي باغي توري صافي، ما تقدرش تبارطاجي معاه كلشي. حيتاش انا تحت دابا في واحد لوكا عند واحد لو كليون وما دو اسوسي في واحد لونتربريز قاديت لهم الكاميرا، طلعتها لواحد في الهيك كونيكت ديالو، الاخر كيقول لي ما بغاتش تطلع عليها. الا كنتي كريتي لي كونت ديالو خاصو يبارطاجي الاول مع الثاني، الاول خاصو يبارطاجي مع الثاني. اوكي سي بون. اوكي في لابليكاسيون نيت ولا تقدر ديرها من دي في ار؟ لا في لابليكاسيون من لابليكاسيون دي في ار ما يقدرش يتكونيكتا مع شي كونت اخر من غير هذاك الكونت ادمين اللي ماجوتي معاه دابا. اوكي شكرا خويا. مرحبا. عافاك. الا كان دابا الدي في ار عندنا فيه دو سورتي، عندنا فيجي وعندنا اش دي ام اي، واش ممكن وحده فيهم نخدموا ما نخدموش فيها لي كاميرا كاملين؟ بحال دابا عندنا الدي في ار ديال 16 وعندي انا العساس بغيت نعطي غير 4 ديال لي كاميرا، مثلا نعطي سورتي فيجيا ونخدم ليه غير 4 لي كاميرا في بلاصه 16، واش كاينه هاد البوسيبيتي ولا لا؟
كاينه هاد البوسيبيليتي ولكن ما كايناش في كاع الان في ار. كاينه في الان في ار ديال البروفيسيونيل و التر بروفيسيونيل، اما الان في ار العادي لا. ان في ار كيكون ديجا اسوسيي الفي جي ا مع لاش دي مي، وراه كتكون مكتوبه اصلا، راه كتكون مكتوبه في الداتا شيت كيقول لك واش انديبندنت يعني في جي ا انديبندنت اوف ذا اتش دي ماي ولا لا، كتكون مكتوبه في الداتا شيت. الا كانت مكتوبه بان راه انديبوندون ديك الساعه عندك لا بوسيبيليتي بانك تفرق الكاميرات على اللي سورتي اللي عندك نتايا. واخا شكرا. مرحبا. السلام عليكم خويا. السلام. وي شباب. على حسب نفس النيت ولكن في الابليكاسيون فيمي واش نقدر من نيت ناس غير شي 4 الكاميرات ولا جوج نحطهم مثلا الاساس ولا لا؟ سي بوسيبل. نفس كتبدا كتخيي دي فينيتر اوكسيليير، كتقدر تكريي فينيتر اوكسيليير ولا تقدر تكريي سين اوكسيليير وكتعطيها ليه هو. ولكن كيفاش غنديروا التليفون؟ يو انا غادي نحاول نسجل فيديو ونصيفطهم لكم ميم اوسي باغ ايميل. ما دابا الا مشيت بديتها راه جا ماح ليا سميتو غادي نصيفط لك باغ فيديو، صافي شكرا. ملي نصيفط لكم لي زانفيتاسيون الا شتيني بان نسيت ما صيفط لك جاوبني، صيفط لي قول لي فوالا راه نسيتي ما صيفطتش ليا باش نجاوب. داكوغ صافي شكرا. الله يعطيك. s'il vous plaît استاذ عندي واحد الكيسيون. وي مرحبا. اذا كان ممكن comment connecter un DVR avec Wi-Fi sans câble réseau. DVR كيفاش؟ DVR مع DVR دير ليه ان اونتين ريزو اونتين كلي ويفي وتكونيكتي بلا كابل ريزو. شي هيك فيزيو كنا ديجا كوميرسياليزا دي فيرموار اللي كتكون زايده فيهم هاد لابارتي ديال اللي كتقدر دير معاك لي ويفي، مي ما كايناش بزاف وما كانش تري بوبولار. داكشي علاش ما بقيناش افونسينا فيها بزاف. مي كاينه حاجه اخرى اللي تقدر ديرها بون كيبقى لك توجور انك تكونيكتي بار كابل. اما شي فيزيو كاينين هاد لي سوليسيون هادو، وكاينين دي فيرموار سبيسيال اللي كتقدر دير سولمون بار كلي ويفي، مي ما تكوميرسياليزاتش بزاف وسيرتو كانت دات في الجيري ما تكوميرسياليزاتش بزاف وتابوندونيت. حيت عندي واحد الكليون دابا المشكل عنده الكابل غيزو بعيد على الدي في ار بزاف، تقريبا غادي يكونسومي واحد 500 متر فهمتيني باش غادي تقرب ليه هذاك الكابل غيزو وداكشي. ودابا لقيت سوليسيون هي هذه القضيه، ولكن ما عرفتش في الدي في ار ما لقيتهاش، قلبت حتى في البروغرام ديال الدي في ار ما لقيتهاش. لا ما تلقاش هي كيكون ان فيرموار سبيسيال هو اللي كيعطيك هاد لوبسيون هادي. اوكي ملي غادي نصيفط لكم انا لي زانفيتاسيون حاول تقول لي فوالا انا هو اللي كنت قلت لك لحقاش جو بونس بقيت قيدتي في كومون دير ديجا مقيد نتايا في اللين اللي عطيتك ياك. وي ديجا مقيد صافي. انا غادي نشوف هذاك ولكن خاص غادي نقول لك فوالا ها هو الان في ار اللي فيه هاد لا بوسيبيليتي واللي تقدر تخدم به. مي اصلا انت كتقول لي 500 متر راه بزاف، راه تقدر دير سوا اونتين مع اونتين ولا دير مثلا دي 12 باغ فيبر اوبتيك، ولا نشوف لك انا الفيرمور اللي يقدر يعطيك لا بوسيبيليتي ديال الكلي ويفي بحال كي ولا خدام مع موديل. انا كنشوف لي لا ميور سوليسيون هي يدوزها بلا فيبر اوبتيك وغيتهنى. لاقاش الاخر غادي يكون الا دار الا دار لي زونتين ويفي مع لي ريزو ويفي كيتبيرتوربا. كاين دي شون مانيتيك اللي تقدر تخرج لي على لو ريزو ويفي ديالو. وي سي فري. تقدر دير سوا هاد لا سوليسيون تزيد دير فيبر اوبتيك وبيان تقدر دير اونتين ويفي، مي كاين ميم اوسي حتى سورتي ويفي بحال كتكونيكتي مع موديم. هنا غادي يكون فيرموار سبيسيال، غادي نشوف لك الفيرموار سبيسيال ديال هذا. سي ان فيرموار كان ديجا كوميرسياليزا شحال هذا. داكوغ وي فهمتك اصاحبي. حيت دابا شحال من تكنيسيان والو ما عرفوش كيفاش يديروا. قلت انا غادي نحاول نشوف كيفاش شي حل ولا شي سوليسيون ولا شي دابا واش هاد السيد هذا واش كاين في شي بلاصه اللي بعيده بزاف، كاين مثلا شي فيرما ولا شنو؟ دابا هو كاين في واحد الفيرما ديال هو باغي دير لي اونتين غادي تلقى سميتو دير لي موديم ولا دير لي اونتين غادي تلقى مشكل معاه. فهمت وي داكور. احسن حاجه بالنسبه ليه هو دابا لا فيبر اوبتيك. اسمحوا لي ملي كنتدخل
حيت بحال هادي لا فيبر اوبتيك غتهني انت وتهنى هو بجوج. غادي الا درتي ليه اونتين ويفي ولا كلي ويفي غادي تبقى اشاك فوا يبدا يريكلام عليك يقول لك فوالا بارفا كتبلوكا ليا سيرتو هو فيرما خارج على المدينه دونك. وي فهمتك الاستاذ مزيان. اوكي دونك سي با دو كيسيون غادي السلام عليكم. سي با دو كيسيون غادي ناخذ اون بوز. السلام عليكم. عليكم السلام. بالنسبه لواحد لوليان كنتو كتهضروا عليه دابا، شنو هو؟ شي ليان نورمالمون ليان دانسكريبسيون. ما شفتوش. ليان دانسكريبسيون في الفورماسيون انا جو في بارطاجي معاك في لو شات. خلي فيه لي زانفورماسيون ديالك باش نصيفط لك الفيديو، باش نصيفط لك حتى كومون دير، نصيفط لك حتى ليكزامان باش دوزو. داكوغ. بغيت نسولك عافاك شحال باقي مازال ديال الوقت، حيتاش عندي واحد نديزو دي شوز افير. عندنا مازال باقي لنا جوج ديال لي شابيتر، باقي لنا شابيتر ديال ديباناج مانتونونس، وباقي لنا شابيتر ديال هيك برو كونيكت. اوكي غادي نحاول ناكسيليري واحد شويه، راني تعطلت صراحه. بون ناخذ اون بوز ديال 15 مينوت ياك سي بون، بوز 15 مينوت اي نرجعوا نكملوا لي دو شابيتر اللي باقي لينا. داكوغ اوكي. Inscription.